الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد إخوة الإيمان أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع ضعف الإيمان وعلاجه. إخوة الإيمان، لا شك أن الإيمان إذا ضعف لا يقوى على دفع العباد عن معصية الله ولا يقوى على دفعهم إلى طاعة الله، فيرتكب العبد المعاصي. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. لكن العبد
إذا اعترف بأنه عاص بفعلها لا يكون كافرا عند أهل السنة والجماعة خلافا للخوارج، لكنه وقت المعصية ضعف الإيمان جدا في قلبه فتجرأ على هذه الكبائر. ودليل ذلك أنه لما أتي النبي صلى الله عليه وسلم بالرجل الذي كان يشرب الخمر فلعنه أحد الصحابة فقال: لا تلعنه إنه يحب الله ورسوله، فأثبت النبي صلى الله عليه وسلم محبة الله ورسوله مع أنه يشرب الخمر. فلا شك أنه من كان لا يشرب الخمر أكثر حبا لله ورسوله. إخوة الإيمان، فعلاج ضعف الإيمان أولا معرفة الله عز وجل، فإذا عرف العبد ربه ازداد إيمانا بالله وحبا له وخشية منه وتوكلا عليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا أخشاكم لله وأشدكم له خشية. وقال الله عز وجل: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقديما قيل: من كان بالله أعرف كان لله أتقى. فكلما ازداد علم العبد بربوبية الله عز وجل وأسمائه وصفاته ازداد حبا له وخشية منه وتوكلا عليه. إخوة الإيمان، ومن علاج ضعف الإيمان معرفة النبي صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. فإذا عرف العبد سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وكيف أنه كان حسن الخلق ولم يغدر مرة ولم يكذب ولم يخن، فكل ذلك مما يزيد إيماننا. ومن علاج ضعف الإيمان الإكثار من النوافل بعد الفرائض، فكما ثبت في الحديث القدسي قال الله عز وجل: لا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري في صحيحه. فكلما أكثر العبد من النوافل من الصلوات والصدقات فكان من كل هذا مما يقوي إيمان العبد. إخوة الإيمان، ومن علاج ضعف الإيمان تلاوة القرآن الكريم بالتدبر. قال الله عز وجل: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. ولذلك القرآن الكريم يدعو إلى التدبر والتفكر في آياته. قال الله عز وجل: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. فكأن الذي لا يتدبر في القرآن كأن على قلبه القفل. إخوة الإيمان، ومن علاج ضعف الإيمان وكذلك من علاج ضعف الإيمان التفكر في مخلوقات الله. قال الله عز وجل: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. فالتفكر في مخلوقات الله وكيف أنه عز وجل خلق هذا الكون كل ذلك مما يزيد إيماننا. ولذلك سئلت أم الدرداء: ما أكثر عبادة أبي الدرداء؟ فقالت: كان أكثر عبادته التفكر في مخلوقات الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، ومن علاج ضعف الإيمان محبة الله ورسوله ومحبة المؤمنين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. فأول شيء ذكر في هذا الحديث محبة الله، ثم محبة الله ورسوله، ثم محبة المؤمنين. وقد وردت فضائل كثيرة في محبة المؤمنين، وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، فذكر منهم: ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. إخوة الإيمان، ومن علاج ضعف الإيمان أن يعيش العبد في أجواء إيمانية: حضور دروس العلم، ومجالسة الصالحين، وتشييع الجنائز، وعيادة المرضى، وزيارة الأماكن المقدسة للعمرة، وزيارة المسجد النبوي. كل ذلك مما يزيد إيمان العبد. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعه وللعمل بسنة نبيه. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوباء والزلازل والمحن. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم، وعافهم واعف عنهم، واكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واصلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. عباد الله، ان الله وملائكته يصلون على النبي: يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابه نبيك اجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا اكرم الاكرمين. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، ادعوه يستجب لكم، ولذكر الله اكبر، والله يعلم ما تصنعون. واقم الصلاه.